فاش كتمشي كتقولي لصاحبتك: لا لا، انا راجلي بعدا الحمد لله بخير وعلى خير، مهلي فيا، باش تبيني ليها انك انت ça va بخير وعلى خير، لانك انت ملي كتبغي تلاقاي بديك صاحبتك كتلبسي مزيان وكتقادي وكتماكي وكتلاقاي معاها، او لا كطيبي شي حاجة زوينة في الدار وكتعرضي عليها، او لا هي كتعرض عليك. يعني في داك البريستيج ديالك كتبغي تبقاي بداك البريستيج ديال انك كتعاودي ليها على راجلك. وممكن يكون راجلك بصح نيت كيف ما كتعاودي عليه مزيان، وممكن كتقولي لها هكاك غير باش تبقاي محافظة على البريستيج ديالك. فاش كتكوني كديري هذا الغلط الفادح، اشنو اللي كيوقع؟ كتولي هذيك صاحبتك soit هي مزوجه، soit مزوجه بولادها، كتولي كتقدمي ليها راجلك في طبق من ذهب، واخا تكوني تنتيا مزوجه به ووالده معاه حتى 10، كتقدمي لها في طبق من ذهب. ممكن يكون راجلها احسن من راجلك، وراجلك راه ما خيب منه ما كاين، ولكن كيولي بان ليها غير راجلك، وكتبدا تقول في خاطرها: واو واو واو. كتولي كتبدا كتدخلك من القنات، كتبقى تدخلك من القنات، لدرجة انها ممكن تبدا تواصل لك مع راجلك وتبدا تعطيه معلومات غالطه عليك بالفن، ولا تبقى تبدا تعرض نفسها عليه بانها هي واحد الانسانة اللي زوينة وكذا وكذا وما كتبغيش راجلها وكذا. وبزاف وقعوا بحال هكا. ومنين قلت لكم هذا الموضوع هذا، غنعاود لكم واحد القصة فقط قصيره. واحد السيدة بقات بحال هكا مع صاحبتها، قالت لك: انا كنت كنعاود لها هكا باش نحسسها انني انا راني ça va مع راجلي، يعني واخا كنجي لعندك راني ماشي باغا ناخذ لك راجلك، راه حتى انا راه راجلي مهلي فيا بخير وعلى خير. وقالت لك راجلها كان ça va معاها، ماشي زعما مكرفس عليها، وفي نفس الوقت ماشي مهلي فيها، يعني بين وبين عايشين الحياه. غير هي ديك صاحبتها قالت لك: انا كانت عزيزه عليا وكتجيني واحد الانسانة راقية وكذا وكذا، قلت ماشي مشكل. بقات كتمشي لعندها وهذيك تجي لعندها، وهي كتعاود لها، كتقول لها: راجلي كذا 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 كذا. قالت لك ولات كتمشي لعند راجلها الخدمة وكتقول ليه: راه مرتك راه فيها وما فيها وفيها وفيها، وعندك تقولها ليها. دخلات بيناتهم حتى فارقاتهم. منين فارقاتهم بقات مصاحبه مع هاد الراجل هذا، واخا هي مزوجه، ولا مصاحبه معاه، كتفسد وكتصرف عليها ولا كيصرف على راجلها وهذاك وهذيك، وهي مطلقه وهو راه طلق وكيصرف على هادي اللي دبرت عليه وهي مزوجه. ومنين قال لها ودابا سميتو الصراحة انا ما قال لها انا ما بغيتش نتزوج مازال، لانه هو عنده مع الوليدات مع الاخرى، انا ما بغيتش نتزوج ولكن انا كنحماق عليك. صافي، طاحت معاه في الفساد، ولات كتجي لعندو الدار اللي ديالو نيت تما، لانه هذيك السيدة مسكينه مشات لعند والديها ودات معاها الولاد، وبقى كيعطيها المصروف ديالها، النفقة ديالها وديال ولادها وكذا وكذا، النفقة ديال ولادها ماشي ديالها هي، النفقة ديال ولادها. داكشي اللي خرج ليه كيحطو هذا وبالزايد وداكشي، هو السيد ميسور ما عندوش المشكل. وهذيك السيدة بقات كتمشي لعندو للدار، كيتهلا فيها، كتجيب من عنده مصيريف وكتمشي لدارها وعيشها مع الحياة مع راجلها مقولباه. واحد المرة وهاد السيدة هادي قالت لك، هاد السيدة هادي اللي طلقات، قالت لك غادية غاديه، دايزه من هذاك الدرب، ولدها عنده 7 سنين، قال لها: شوفي، قال لها: ماما، انا بغيت نمشي نطلع عند بابا نشوفو، راه هاد الوقيته تيكون في الدار، حيت هو ولادها كيمشيو لعندو مرة مره. قالت ليه: سير طلع لعندو، الا بغيتي طلع لعندو سير طلع لعندو. بقات العلاقة ديالتهم عاديه، كيشوف ولادو كذا كذا. صافي، مشى طلع لعندو يشوفو، هو طالع في الدروج، هو تبان ليه المراة صاحبتها خارجه من عنده من l'appartement. هو الدري ذكي، قالت لك الدري ذكي، ها خرج، رجع كيجري، قالها لماما، قال لها: ماما، راه بانت ليا صاحبتك. كيقول لها، هو كيقول لها خالتي، قال لها: ماما، راه بانت ليا خالتي خارجه من l'appartement. هي تمشي تتقنت، قالت لك مشات تقنتات وهي تبان لها بصح خارجه من هذيك العماره. تصدمات، خرجت من العماره، ركبت في الطوموبيله ديال باه وصاقتها. ومشات، يعني ولات يعطيها حتى الطوموبيله. صافي تصدمات. ملي جات تعس عليهم لقاتها بصح طايحة معاه، لقاتها طايحة معاه، وهي تقولها لراجلها، وراجلها حصلها. صدق هي وهذاك خيانة الزوجيه، ماشي مع هذه، انا هذا مطلقها، الخيانة الزوجية لانه هذاك باقية مزوجه به. وشفتوا الفضايح الكحلين كي دايرين؟ هادشي كله اشنو سبابه؟ وما رجعتش ليه، ما رجعت ليه ما والو، ولكن دارت خدمة نقيه. هادشي علاش كيرجع؟ كيرجع للصحابات اللفعات، اللي انا شخصيا ما تنحملش الصحابات. شي دابا انا واخا تنهضر مع البنات في الخاص وكنصحهم وكنعطيهم ما امكن من نصائح وما امكن اشنو يديروا في حياتهم هذا، ولكن انا ما يمكنش نتصاحب مع شي وحده في الحياة كامله، ما كنتصاحبش. علاش؟ لانه صاحبتك كاين فرق بين الخدمه، c'est un travail، هذيك خدمه. مثلا انا نكون خدامه في شي poste، تجي عندي شي بنت كنتعامل معاها، ماشي هي نتصاحب معاها. البنت مني كتعرف عليك بزاف ديال les détails ديال حياتك، كتعرف منين تشدك، كتولي كتغير منك، واخا تكون هي حسن منك، انت تكوني ما عندك والو، كتولي كتغير منك. علاش؟ الله اعلم. ولاني ماشي عرفتي علاش كتغير منك، لانه كتولي كتقارن راسها بيك. ما يمكنش هي تقارن راسها بشي واحد بعيد، ولا شي وحده دايزه ب 4x4 ولا Range Rover، ولا شي وحده في التلفازه، ولا تغير من شي وحده بعيده، وكتولي كتغير منك انت اللي حيت انت اللي حداها. واش فهمتوني؟ داكشي علاش ديما ديروا des limites وديروا واحد l'espace مع الصديقات. كوني اجتماعيه، كوني اجتماعيه، هضري، جمعي، ضحكي، هذا، ولكن ما تبقايش ديري داك النوع اللي تجلسي معاك صاحبتك وتشربوا كاس ديال اتاي وتعاودي ليها على الزغبه الحية اللي ناضالك تحت ال slip، حتى هي تقوليها ليها، وراها اللي غادي تطلع معاك في الاخر. وادخلي سوق راسك وديري واحد l'espace كبير بينك وبين صاحبتك. اي توحشتك الحبيبة الكبيده، نشربوا كاس ديال اتاي كاع مثلا، ولا نتلاقاو. بالنسبة للناس اللي كيعجبهم يديروا des relations مع البنات، مع صحاباتهم، ماشي مشكل، ولكن نخلي المواضيع تكون غير سطحيه، نضحكوا على هادي، نقشبوا على هادي، نجمعوا في هادي، نهضروا على فيلم، نهضروا على objectif، نهضروا على الخدمه، نهضروا. بقاش نعاود لها انا لا قلت لكم اشنو كاين، بقاش نهضروا على كل شيء. تحطي كتبداو تشتو، كتشتي من الاول، في النهار الاول كتشتي، من بعد كتولي كتقول وتزاد عليها هاد الخير، وسعداتها، وما لاباس بالناقص كاع، بالناقص من هاد الصحبة كاع ديال الكيلو، من ما لا يقال لي انا الوالو. انا بعدا ما عنديش مع الصحابات، ما كنحملش الصحابات، ما عنديش مع العلاقات، وتا العائلة عطيهم التقار، صله الرحم او stop. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.